تكونوا منيح، رجعنا عليكم من فيديو من جديد. هلا انا بدي احضركم فيديو كيف بيعمل البوتات. خليكم معنا بالمقطع، ما تنسوا زر ال like، subscribe وال share لحتى كل ما يجي شي جديد تشوفوه. okay، فخلينا نبلش. فبلشنا بالفيديو، please ما تنسوا زر ال like، subscribe و let's go. يلا let's go. بالمصانع بيعملون الاشياء هيدي clown يمكن هو شو؟ Wow. شوي اقولكم يا بشهوة. هذا يمكن تبع البسكوت، بيجيك بسكوت، عرفتوه؟ يمكن هو هاي قلت لك شفت بسكوت بيجي ميني ماكس اسمه، يمكن بلا ميني ماكس. يا المكنة هي من لحالها بتروح برمجوها على الأكيد. هذا الورق. بس كيف رحتهم بكراتين ما بيدوبوا؟ ما بعرف، هو أول مرة بشوفه بحطوهم بكراتين. هلا عن الكبايات. ايوه لل شو اسمه؟ سريعة كتير المكنة. يوه عرفتها، هودي بيقرقشوا. Okay guys، merci على الفيديو اللي حضرتوه، و please ما تنسوا like، subscribe و share، و please بدي يعني وصل العدد.